هل ترغبون بمشاهدة المزيد من الفيديوهات المدهشة على قناتنا؟ إذن اضغطوا على جرس التنبيهات لتصلكم إشعارات بكل جديد. قد تم تسمية عجائب الدنيا السبع الطبيعية مثل الجراند كانيون وشلالات فيكتوريا لأنها مدهشة وضخمة بلا شك، وكل من يشاهدها سيندهش حقاً. لكن الحجم وحده لا يكفي ليترك الإنسان في حالة من الإعجاب العميق، فهناك أماكن أخرى في هذا العالم أغرب بكثير، تبدو شبه كائنات فضائية، كما لو أنها لا يمكن أن توجد إلا على كوكب تطور بمعزل عن كوكبنا. لقد كافح العلماء لفهم كيفية تشكل هذه الأماكن، أماكن ستجعلك تتساءل حقاً، ليس لجمالها فحسب، بل لأنها تبدو وكأنها تتبع قوانين علمية لا وجود لها في أي مكان آخر على الأرض. المركز العاشر: غلاية الشيطان. تعد غلاية الشيطان في ولاية مينيسوتا واحدة من أكثر الألغاز الطبيعية إثارة. عند نقطة معينة من نهر برول ينقسم مجرى النهر إلى مسارين، أحدهما يستمر في اتجاه بحيرة سوبيريور، أما الآخر فلا أحد يعلم إلى أين يذهب. العلماء يعلمون أن هذه المياه لابد أن تصل إلى مكان ما، لكنهم لا يعرفون أين. في البداية حاولوا إضافة صبغة إلى الغلاية ليتتبعوا ظهورها في البحيرة، لكن لم يظهر شيء. بعد ذلك جربوا استخدام كرات تنس الطاولة، لكنها اختفت أيضا دون أثر. فما الذي يحدث هنا؟ جميعنا يعلم أن قوانين العلم تنص على أن الماء يجب أن يظهر في مكان ما، وحتى لو كان يتسرب تحت الأرض فلا بد أن توجد علامات يمكن تتبعها، لكن الغلاية تظل لغزا غامضا. كائنات فضائية؟ كون موازن؟ خلل في برمجة الطبيعة؟ خدعة من حضارة المايا؟ لا أحد يعرف. المركز التاسع: أضواء هيسدالن. يعيش سكان وادي هيسدالن في النرويج وسط لغز علمي مستمر منذ دقود. كل ليلة تقريبا تظهر أضواء براقة في السماء بألوان زاهية ترقص وتتغير أشكالها، ثم تختفي لتظهر مجددا في الليلة التالية. لقد استمرت هذه الظاهرة لأكثر من 40 عاما، والعلماء ما زالوا في حيرة أمامها. هناك نظريات لكنها لم تثبت بعد. لا يبدو أن أي من النظريات كاف لتفسير الظاهرة. منذ مطلع الثلاثينات والناس يشاهدون الأضواء ويحاولون فهم سببها. إحدى النظريات تقول أن البحيرة مشعة، حيث يرتبط غاز الرادون بجزيئات الضاب، وعند الارتفاع يتحلل ويولد أضواء. أما نظرية أخرى فتقترح أن قاعدة الوادي مليئة بحمض الكبريتيك، فيتفاعل الكبريت مع الماء وينتج ما يسميه العلماء الشرارات. أجريت مئات الاختبارات لتحديد السبب بدقة، لكن دون فائدة. المركز الثامن: كهف موفيل. في جنوب شرق رومانيا يوجد كهف لم تراه أشعة الضوء منذ 5.5 مليون سنة، ويتميز بجو مختلف تماما عن الأرض. اكتشفه عمال أثناء تحضيرهم لإقامة محطة كهرباء، حيث فتحوا ممرا أدى إلى واحد من أغرب الأماكن على الأرض. إذا نزلت عبر العمود الضيق وتجاوزت سلسلة من الأنفاق ستصل إلى غرفة تحتوي على بحيرة من المياه الكبريتية، تفوح منها رائحة البيض الفاسد، والهواء سام مليء بغاز كربيد الهيدروجين ومركز فيه ثاني أكسيد الكربون بمعدل 100 مرة عن مستوى السطح. لكن الجزء الأكثر غرابة هو أن نظاما بيئيا كاملا قد نجا داخل الكهف، فقد اكتشف الباحثون 33 نوعا من الكائنات الحية لا توجد خارج الكهف، وقد تكيفت للعيش في جو كبريتي مستمدة غذاءها من الرغوة التي تغطي الصخور. المركز السابع: بحيرة كاراشاي. كانت لدى الاتحاد السوفيتي العديد من المنشآت النووية، معظمها غير آمن ومخطط له بشكل سيء. في أحد هذه المصانع توجد بحيرة تحتوي على مياه أكثر إشعاعا من أي مكان آخر على الأرض. بحيرة كاراشاي مشعة لدرجة أنك تموت خلال ساعة إذا اقتربت منها. قام السوفييت بإلقاء النفايات النووية فيها، وتسببت ممارساتهم النووية في مشاكل عدة، ففي عام 1957 انفجر المصنع،
وانتشرت الجسيمات المشعة لمسافة أكثر من 23 ألف كيلومتر، وأصبحت المنطقة أكثر إشعاعاً من تشيرنوبل. تم تغطية البحيرة بالخرسانة لتجنب كوارث مستقبلية، لكنها ما زالت غير مستقرة وإشعاعية بشكل هائل. المركز السادس: الشجرة المزدوجة في إيطاليا. في ريف بيامونتي توجد شجرة كرز تنمو فوق شجرة توت. رغم أن الشجرة المزدوجة ليست سابقة كاملة، فالأشجار الطفيلية عادة ما تكون صغيرة وقصيرة العمر، لكن هنا كلتا الشجرتين كاملتان النمو، وتنتشر فروعهما حتى 5 أمتار. لا أحد يعلم كيف حدث ذلك، ويعتقد السكان المحليون أن طائراً قد أسقط بذرة كرز على شجرة التوت، فترسخت جذورها عبر جذع التوت حتى وصلت إلى التربة، مما سمح لها بالنمو لتصبح شجرة كاملة. المركز الخامس: مدينة كهواتشي النائمة. تقع هذه المدينة في كازاخستان، وليست من نسج خيال ديزني. يعاني سكانها من وباء الغريب، ينهار الناس في نوبات نوم عشوائية أثناء المشي، كما يعانون من فقدان الذاكرة والإرهاق والهلاوس. تؤثر الظاهرة على جميع الأعمار والأجناس، وقد أوصت السلطات بالإخلاء، لكن السبب ما زال مجهولا. أحد التفسيرات يشير إلى تسمم إشعاعي محتمل بسبب قرب المنطقة من منجم اليورانيوم، لكن الاختبارات لم تظهر أي دليل. المركز الرابع: دوائر ناميبيا. تنتشر في صحاري ناميبيا حقول من العشب تتشكل فيها دوائر شبه مثالية، تتراوح أقطارها بين 23 متراً. لا شيء ينمو داخل هذه الدوائر، وقد اقترح العلماء نظريات عدة تم دحضها بسرعة. في 2013 قال عالم البيئة نوربرت تيرغنز إن النمل هو السبب، لكن في 2015 اختبرها العالم والتر شينكل وأثبت خطأ هذه الفرضية. المركز الثالث: طنين تاوس. صوت منخفض لا يمكن تحديد مصدره قد يثير الجنون. منذ أوائل التسعينيات اشتكى العديد من سكان تاوس في نيو مكسيكو من صوت طنين مستمر يسمع في جميع أنحاء المدينة، وقد دفع بعض الناس إلى حد الجنون. حاول المحققون اكتشاف مصدر الطنين ل20 عاماً بلا جدوى. بعض العلماء افترضوا أن السكان لديهم حاسة سمع فائق، لكن هذا يفتح أسئلة أكثر مما يجيب. المركز الثاني: عاصفة البرق المستمرة. في غرب فنزويلا فوق نهر كاتاتومبو تحدث عاصفة لا تنقطع. تبدأ كل ليلة عند الساعة 7 مساء، ويضرب البرق المياه لمدة 10 ساعات في حوالي 260 ليلة سنوياً. حتى وقت قريب كان يعتقد أن السبب مرتبطاً باليورانيوم في الصخر، لكن الآن النظرية الرائدة تقول أن شكل الجبال يؤدي إلى اصطدام الرياح الدافئة بالهواء البارد من جبال الأنديز، مما يغذي العاصفة مع تبخر المياه والمستويات العالية من الميثان من حقول النفط المجاورة. في عام 2010 توقفت العاصفة فجأة دون تفسير، لكنها عادت بعد 6 أسابيع من السكون، ولا تزال مستمرة حتى اليوم. المركز الأول: النهر المغلي في الأمازون. يوجد نهر في أعماق الأمازون يبلغ طوله حوالي 4 أميال. مياهه ساخنة جدا لدرجة أن أي حيوان يخطو فيه يغلى حيا. أي مخلوق يقترب تسخن عينيه أولا داخل الجمجمة، ثم يغمره الألم حتى يغرق في الماء ويطهى من الداخل. درجة حرارة المياه تصل إلى 91 درجة مئوية، 196 درجة فهرنهايت، والعلماء ليسوا متأكدين تماما من السبب، إذ لا يوجد بركان قريب على بعد 700 كيلومتر. إحدى النظريات تقول أن المياه الحارة تخترق صدوع الأرض وتسخن النهر، مكونة نظاما جيولوجيا حراريا فريدا على كوكب الأرض. هل ترغبون بمشاهدة المزيد من الفيديوهات المدهشة على قناتنا؟ إذن اضغطوا على جرس التنبيهات لتصلكم إشعارات بكل جديد.